ايه اكتر ظاهره بقى، اكتر ظاهره فلكيه حضرتك نفسك الناس كلها تشوفها؟ زخات الشهب. زي ايه؟ زخات الشهب اسمها كده، زخات. زخة شهب، هي بيبقى اسمها كده. تمام. بيتقال يعني حتى المصطلح بتاعها باللغه الانجليزيه مثير للاهتمام اكتر، بيتقال عليها ميتيور شاور، جايه من كلمه شاور اللي هي تشبه كلمه الاستحباب في بالظبط. اللغه العربيه. ده الوصف بتاعها. هم الفلكيين يعني بيواجهوا شويه مشاكل في تسميه الحاجات بصراحه، فبعض التسميات بتبقى طريفه شويه. فزخات الشهب ديت بتبقى عرض سماوي عن شهب كتيره بتتحرك في السماء خلال وقت قصير. كويس. يعني ممكن خلال ساعه واحده تشوف 100 شهاب نازل من السماء. الشهاب دوت بيبان كخط كده بيلمع ويطفي على طول، او ممكن يبقى خط طويل تحسه انفجار شويه في السماء او اضاءه عاليه في السماء وتختفي على طول. في زختين شهب اساسيتين كل سنه، على حسب وضع القمر بيتحدد هل السنه دي مم. مثاليه ولا لا. زي شهب زخه شهب البرشويات، دي بتبقى في 12 اغسطس، والجوزئيات في 12 ديسمبر. وحسب تصنيف الوكالات الدوليه للفضاء، الزخه اللي بتحصل في شهر ديسمبر اللي هي 12 و13 ديسمبر هي اقوى وافضل، وبيتقال عليها موست ريلايبل، يعني الاكثر اعتماديه. بمعنى لو انت فعلا عايز تشوف شهب كتير، اعتمد على زخة شهب زي الجوزئيات في 12 و13 ديسمبر. روح مكان من بعيد كل عن سنه. كل سنه، بس طبعا مع الاخذ بالاعتبار حاله القمر في السنه ديت. لان لو عندنا مثلا قمر بدر، هيبقى صعب قوي ان احنا نشوف الشهب او النجوم او اي حاجه في السماء يعني عموما. اي حد عايز مثلا بيتابع مع حضراتكم من خلال اه الصفحه او من طبعا. خلال الويب سايت او وحتى لو لوحده، المكان هناك بيرحب بالجميع. الدخول ليه صعب شويه، فبرضه لازم اللي هيدخل يبقى يقرأ ازاي يدخل، الادوات او وسائل الانتقال اللي تدخله طيب هناك عشان يدخل بامان. يعني